بمهرجان شعبي ووطني حاشد أطلقت كتلة الكرامة والعدالة حملتها الانتخابية لخوض انتخابات مجلس بلدي مدينة بيت لحم، معتمدة في رؤيتها وعضويتها على جهود أبناء وبنات المدينة للنهوض بالواقع الصعب لإحياء المدينة، لا سيما أن أعضاء الكتلة عملوا على إسناد إحيائهم مع مجالس بلدية سابقة من خلال لجان إسناد. احنا اول شيء انا رئيس لجنة اسناد المواطن في مدينة بيت لحم. لنا 4 سنين احنا نتعاون مع البلدية وإدارة المياه والشراكة مع كثير من المؤسسات، كونه المناطق اللي احنا بنعيش فيها مناطق هي مهمشة ومنسية من كثير من المجالس اللي كانت موجودة. فاحنا بالنسبة لنا ان شاء الله نزلنا للترشح حتى نخدم هذه المناطق اللي هي منسية من زمان على مدار مجالس، مش مجلس أو مجلسين أو 3. احنا نزلنا اليوم حتى كل مرشح نازل للانتخابات انه يكون في الشارع يشوف هموم الناس، شو بلزم الناس، يكون حتى مستعد لبكرة يكون في المجلس البلدي، حتى نحط ايدينا في ايدين بعض ونشتغل مع بعض. ما بدنا نحكي كثير، احنا بنقول الافعال. احنا جايين نخدم أهل بيت لحم بكل ما أوتينا من قوة. اللي علينا راح نسويه إن شاء الله. وإحنا بنقول المنافسة تكون شريفة وتكون على أساس بأنه إحنا جل اهتمامنا في بيت لحم كمرشحين أو اللي بده يدخل على المجلس الجديد إنه يخدم مدينة بيت لحم على جميع المستويات: السياحة، النظافة، الخدمات، كل شيء بيختص بالمواطن في مدينة بيت لحم. احنا ان شاء الله راح نكون داعمين وشغالين عليه. وترى كتلة الكرامة والعدالة أن بيت لحم تحتاج لمجلس قوي ومتماسك بعيد عن المناكفات الداخلية التي أدت لتعطيله من أجل المدينة ومواطنيها لسنوات، مؤكدة أنها ستسعى لعدم تكرار هذه التجربة، معاهدة أبناء المدينة بأن لا تكون جزء من أي مناكفات مستقبلية. احنا اليوم بننطلق في قائمتنا، قائمة الكرامة والعدالة، من منطلق واحد اللي انه نخدم ابناء شعبنا في ظل المناكفات السابقة في المجلس السابق واللي انا كنت جزء منه. لكن اليوم احنا بنسعى بجهود الناس المحترمة والمواطن الحر اللي راح يعطي صوته بأمانة لكل انسان يستحق انه يخدم هاي البلد، لانها إلها علينا حق. وفي كثير شغلات يعني بما معناه فائتة ومحتاجها المواطن. فإن شاء الله بنكون عند حسن ظن المواطن في إنه نخدمه ونرتب أمور هاي البلد بدون أي مناكفات ولا أي محسوبيات لأي إنسان، سواسية. هاي القائمة التي تضم عددا من أبناء وبنات مدينة بيت لحم، وهم صفوة من أبناء هذه المدينة، اجتمعوا على خدمة مدينة بيت لحم. ما يميزهم عن باقي المرشحين مع كامل احترامي لهم بأنهم مستقلين استقلالا تام عن أي جزء أو عن أي عنصر كان سببا أو جزءا في خلاف في المجالس البلدية السابقة. الأمر الذي جعلنا نعاهد أبناء مدينة بيت لحم بأننا لن نكون بأي شكل من الأشكال جزءا من أي خلاف أو تكتل أو تناقض داخل المجلس البلدي القادم، لما لذلك من مساوئ على أبناء مدينة بيت لحم والخدمات المقدمة لهم. المواطنون بدورهم أكدوا على أن مشاركتهم في الافتتاح وإطلاق الكتلة جاءت للتعرف على برنامجها ودعم هذا البرنامج وأعضاء الكتلة التي لها رؤية مستقبلية. الرؤية تاعت الكتلة هي رؤية متنوعة بتضم محامين، رجال أعمال، نساء، وهذا إن دل على الرؤية المستقبلية لهاي الكتلة. احنا بنتأمل لهم إن شاء الله كل النجاح والتوفيق في خدمة المواطن وأهل هاي البلد، لأنه هاي البلد بتستحق أنه يكون في ناس موجودين داخل البلدية يسعون لتطوير هاي البلد نحو الأفضل والأحسن. جئنا اليوم لندعم هذه الكتلة وهذه القائمة التي تضم نخبة من أبناء وخيرة أبناء مدينة بيت لحم، فمدينة بيت لحم تستحق الأفضل. تمثل كتلة الكرامة والعدالة مبادرة محلية في بيت لحم تحمل في ثناياها رؤى مبنية على تجارب سابقة، سواء بمستوى الخدمات المقدمة لمواطني المدينة أو بناء على تجارب أعضائها في مجالس سابقة عملوا على منع المناكفات داخل المجلس، ما عطله في السنوات الأخيرة ومنع تقديم الخدمات للمواطن.
منجد جادو لشبكة فلسطين الإخبارية بيانان، بيت لحم.